كله كيصور، صور بالدليل. الاولى وهي ان ربي قال عليه وشجره، شو الله اش كيقول اصاحبي، وشجره تخرج من طور سيناء تنبت باش بالدهن. سيد النبي قال كلوا الزيت وادهنوا به فانه من شجرة مباركه. اجي نوريك هذا زيت العود، اجي تشوف. يلا اسمع العالم، اسمع الدنيا. حنا العرب الاولين في الفحوله وفي الرجولة وفي الصدق وفي الكرم وفي النفس. الا رجعنا العرب ديوتيين درتوا لنا القالب ديال شحمه حلوف في الماكلة. اما العرب قسموا على جوج ولا راه تقسم. حنا رجال اصاحبي. اللي شتي شي ديوتي ولا مخنث، الماكلة داروا لنا ماكله كتردنا بغل، تبيع مرتك. نصارى 50 عام كلاو شحمه حلوف باعوا عيالاتهم. شنو هو هذا؟ شنو هو هذا؟ اقسم بالله ان العرب كانوا مسمينو الفياغرا. اللي ياكل لا الله يفتح عليك الحاج، كنعرفوا هذه دازت شحال من واحد. اللي ياكل شوف غيطرح هنا، لا طراش غيطرح هنا، غيتحرق هذا ياك، غيتحرق دابا. اجي نوريكم اش ديروا ليه. لا بغيتي تفيق فيق، ما بغيتيش زربان سير بحالك. لورو حاطين كسكسو، ما يجيش من الكسكسو. شوف مزيان باش ما يتحرقش زيت العود. غدير هنا هذا، ها وقفوا نوريك. الله يرزقني العذاب. طريقه باش ردوا لينا الذكر المدفون راجع. يا والله لا داويتي وما سمعتي الطريقة وانا خوك والله اللي كيخلص رحموا الوالدين. اجي تشوف ما نجمعوا الراجل والمراة. المراة عندي اعتذار، اعتذر من هذه المدينة المباركة اللي كنحضر لها الدرس في العشية. هنا كيكون الدرس في العشية ياك. كنقولها عالميا الناس اللي صيفطوا لي les commandes باقي عندي les charges. النهار الاول جاتني 10000 commandes. هذا commande اخر يجي مولينا السلعة ياخذوها الشهر الجاي. اجي نوريكم. والله إتا معروف ان جنجلان، ولكن ما ديرش لي بحال هكا جنجلان. جنجلان كيدار ليه بحال هكا كما كيديروا العرب. الله يسترك، مني كيدق كدير واحد التقيشيره وتفرز الزويته ديرها هنا. ما عندكش خوده من عند ال pharmacien زيت جنجلان مزيانه، خذ جنجلان وسير عند العطار يطحنوا لك، خذ زيت جنجلان ديرو هنا. شحال من حاجة ولات جوج. دير الثومه اللي كيقول لك انا نفسي ماتت، اللي ياكل يوميا ثومه مهروشه مدقوقه وياكلها، شرب عليها مويه ماشي بحال الفطور وسط النهار، والله تتولي راجل مع مرتك. احسن دواء انت باغي نقول. الثانية رحموا الوالدين. شكون اللي كيعرف؟ عندنا واحد المادة كدير في المغرب 3 المليون الكيلو. شنو هي؟ كنفرقوها في العالم كامل من جهة التاليوين كنجيبوها. شنو هي؟ لا. دير زعفران شعره، عقلوا الرجال. اتاي الله اعلم منين جاي، والله لا شربته باذن الله. النعناع فين الكفار اللي يدير 3 الشعرات ديال الزعفران حر يولي راجل. غرام 30 درهم يدير لك شهر. الشيطان كيقول لك غالي وراه 3 الزغبات. كندير هنا 5 الزغبات رحموا الوالدين. والزيت اللي يجيبه جيبه حيله. نقول نوريكم فراجه ديال الرجال. شكون اللي كيعرف هذا؟ 0667 62 85 68 ولا 0663 40 73 21. اللي بغى يتسامح مع مرته يبقى راجل يعيط ليا، اللي بغى يعيط للديور والفيلا تيديرهم الله يسهل عليه. الشوهه عندنا الحيمه فوق الذكر، كتهز الماني وتوكلو كتوقف العضو. قالوا عالميا كل 10 رجاله 8 يوليو عيالات غيحيدوها لهم. السبب الرئيسي الماء ديال الروبيني بغيتوش تفوتوا، اللي مثقفنا عالميا الماكلة والماء ديال الروبيني. هذا شنو هو؟ لبان الذكر. هذا شنو هذا؟ عيبكم خليتو التراث اللي حر الحرف من السنة كيتعقب به، عقب به. هذا سميتو لبان الذكر. انا كنشري جملة ب 3000 درهم الكيلو. وريني، قرب يدك. ها هو اخويا لبان الذكر الاصلي. الله يعمي لي عينيا حتى هذا لبان الذكر الاصلي. الله يعطيني السرطان في الدم. ما نخدم معاكم نيه اللي بيخدم معايا. واخا تعطيه شيك فيه ما يعطيش. شوف اسمع، اللي عندي انا كله كندوبو هنا. هذه 3 سنين وهي خامره. اجي نوريكم، غنوريكم طريقه الاستعمال ديالها. مني كنغلي هذا الماء كيغلي هذا الشيء، اللبان كيذوب هو والثومه ياك، والزيت ديال الجنجه كيتخلط. يلا اللي قال لي كيفاش كيولي الله يعطيه الجنة. يقول لي كيفاش كيولي. 06 63 40 73 21 06 26 11 21 11 91 90 91 06 26 11 90 91. اجي نوريكم مازال. ارتاح نفرقوا حيده وحيده وحيده وحيده. ارتاح ارتاح تخلع مسكين. اجي نوريك 06 67 62 85 68. ابو اريج ريتاج تيك توك ولا منير صاحب زعت الخصوبة تيك توك. غنوريكم الانستغرام واليوتيوب.